توقفوا ضد الفرشيطة هذه، لازم ضروري لازم. واي واحد تشوفوه هاز الفرشيطة قاطعوه، قاطعوه في كلش، قاطعوه في الزواج، قاطعوه في التجارة، قاطعوه في الصداقة، في الرفاق، في الرفقة، في كل شيء. هي المقاطعة. إنها القطيعة بين الجزائريين والفرشيطة. هذه شعارنا درك. إنها القطيعة. أيها الشعب الجزائري، أي واحد يمن بالفرشيطة قاطعوه. لا نتزوج منهم ولا يتزوجون منا، لا نبيع لهم ولا يبيعون لنا، لا نتاجر بينهم معهم، لا بيع ولا شراء بيننا ولا علاقات. تقطعوا العلاقات بهم. الناس اللي تخرج ضد الجيش نتاعنا، الناس اللي تخرج تهين قائد الاركان تاعنا، قطيعة ثم القطيعة ثم القطيعة. أقولها وأعيدها. وإذا كانت تشوفوا أن هذه العنصرية فأنا عنصرية، نعم. اللي مس كرامة الجيش نتاعنا وقيادات الجيش نتاعنا فهو عدو لدود، فهو عدو لدود، فهو عدو لدود. وهم نفسهم، هم نفسهم اللي في التسعينات أيدوا قيادة الجيش المجرمة اللي قتلت الشعب. الشعب مات منه أكثر من 3000 ما بين مفقود ومقتول. 3000، 300 ألف ما بين مقتول ومفقود. وهما مات منهم ما وصلوش 200، دايرين حالة نهار طول يتباكاو. سياسة اليهود التباكي، يبداو لك كما هك، يبداو لك بالتباكي تباكي تباكي تباكي، ومن بعد الساعة يوليو يقدموا بشوية، يقدموا بشوية حتى يلقاوك. عم بالكم